السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي وخواتاتي، اسم اسم منورين مشعشعين، تنتمنى لكم الصحة والسلامة، الله يوفق الجميع، امين يا رب العالمين. اليوم جبنا لكم موديلات جداد كما تتشوفوا، والحمد لله الله سبحانه وتعالى عطانا العقل تنفكروا به، والحمد لله دائما الجديد، وتنتمنى تستمتعوا معنا في هاد الموديلات ديال الصالون المغربي. وتحية لكم وتحية للمغاربة من طنجة العالية حتى القويرة الغالية، وتحية لجميع الدول العربية اسم اسم، وتحية لجميع اخواتنا في مصر اسم اسم. راه حنا المغاربة الحمد لله تنحبوكم لله سبحانه وتعالى، وتنحبوا جميع الدول العربية، ودائما خوت مع بعضياتنا والتعاون مع بعضياتنا، وحنا خوت الحمد لله. كما تتشوفوا هاد الموديلات ديال تنسميوهم ديال العود اللي طر، مخرج، عندنا داك اللي مخرج، عندنا اللي ما مخرجشي، عندنا بزاف ديال الموديلات. هاد الموديلات هادو زدناهم حتى هما الحمد لله. كما تتشوفوا العود طبيعي، تنوريكم العود ما مبرنز، ما فيه حتى شي حاجة. هذا هو الطريقة ديال العود اللي تنخدموا به، يعني ديال ليطر. عندنا بزاف ديال الانواع. هاد المشطرات تنسميهم موديلات او مشطرات، تنعلقوهم في المحل. اي واحد بغى شي موديل كما تتعرفوا تنخدموا لهم هاد الخدمة هادي اللي تيبغيو. وتحية لكم اول حاجة اسم اسم على التعاليق ديالكم اللي تتفرحنا وتتحفزنا وتتخلينا نزيدوا القدام، والاشتراكات ديالكم اللي تدخلوا عندنا وتتشجعونا. وكما دائما تنوصي نفسي وتنوصي جميع اخواتي في كل ما كان دائما خوت مع بعضياتنا، ونشجعوا بعضياتنا ونعاونوا بعضياتنا ونديروا اليد في اليد، وان شاء الله بالاذن الله غنزيدوا القدام. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. كما تتشوفوا تنوريوكم العود كيفاش ما مبرنشي ديال الصالون المغربي العصري. وكما تتشوفوا الصالون مبرنز، يعني بالبرنيز ومضروب بالمارو، كما تتشوفوا. وهذا النوع ديال البرنيز دائما تنشرح للاخوان ديالي، هذا النوع ديال البرنيز كما تنقول لكم اللون ديالو ما تيتبدلش، تيبقى في هذا اللون دائما، يعني وشي حاجة معتبره. والفراش كما تتشوفوا ديال الفوق حتى هو العود ديال pignon rojo، يعني ال bois rouge. وهاد الميسه كما تتشوفوا حتى هي ليطر، وتتكون عندها واحد الزجاجة الفوق كما تتشوفوا على حسب هذاك النقش اللي عندها. وحنا كما وعدناكم دائما الاخوان، وتنتمنى الله سبحانه وتعالى يوفقنا ويوفقكم ويوفق جميع اخواتنا في كل مكان يا رب العالمين. وتحية للجميع، وتالله يوفق الجميع. كما تتشوفوا تنعطيوكم واحد النظرة على الصالون المغربي، وباش إنسان يدي واحد الفكرة. والحمد لله كاينه افكار بزاف عندنا وعند الاخوان ديالنا الصناعية جميعا في المغرب، يعني والدول العربية. الحمد لله حنا هاد افكار اللي تنعطيوها وهاد الصالون المغربي يعني تنتعاونوا مع بعضياتنا، شي تيدي من شي واحد الفكرة، وهذا هو الهدف ديالنا حنا. كما تتعرفوا تنتعلموا من بعضياتنا، وإنسان دائما خاصو يستافد من واحد اخر. والحمد لله تنستافدوا من الناس وحدين اخرين، وشي تيستافد مع شي. وتحية للنساء الصراحة ما شاء الله عليهم، حتى هما ما شاء الله لا في الطبخ لا في هذا، تنقول لهم شكرا لكم والله يوفقكم جميعا. اي واحد عنده شي domaine تنتمنى له الصحة والسلامة والله يوفق. حنا دائما كما قلت لكم الله سبحانه وتعالى خلقنا في الدنيا الا نتعاونوا مع بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا وما نحاولوش نكرهوا بعضياتنا. على حساب هادشي كامل غيبقى هنا، وحنا غير في الدنيا خصنا نتعاونوا مع بعضياتنا ونشجعوا بعضياتنا ونفرحوا بعضياتنا. رئيسا اللي تيفرح واحد اخر غير بهذاك التعليق راه هو اللي حاس به، ما تحسش به بحال اللي تيحس به هو. وحنا بغينا نحسوا بهذيك الفرحة جميعا، كنا نحسوا بهذيك الفرحة. انسان تتحس به تيحبك لله سبحانه وتعالى وتيبغي لك الخير، وحنا كذلك حتى حنا خصنا نبغيو لهم الخير. وكما دائما تنطالبوا مع الجميع، الله يوفق الجميع. كما تتشوفوا هاد الطابلة هادي تنسميوها متمنة، وكل صالون تنخدموا له الطابله ديالو، الصندريات ديالو ولا الميسيتات تنخدموهم على حسب الزواقه اللي تيبغيو. دابا انا جبت لكم هاد الموديلات باش انسان تيدي واحد النظرة على الموديلات. والحمد لله باقي عندنا الجديد، وبالتشجيعات ديالكم تتخليونا نستمروا. حنا تنوريوكم العود شمن عود تنخدموا به. هذا العود ديال ليطار والفراش كما تتعرفوا ال pino rojo، على حسب حنا الشمال هنا تنقولوا له الشمال المغرب تنقولوا له ال pino rojo، وكاين اللي تيقول له ال bois rouge يعني. والصندوق كما تتعرفوا فرماجه، تيجي تنديروا داكشي ديال الفرماجات. وان شاء الله كاينه عندنا صالونيات ان شاء الله تاني نفرشوهم، نديوهم اليوم ونفرشوهم وتشوفوا الجمال ديالهم والمنظر ديالهم. صراحة تيجيو رائعين ما شاء الله. وتندعيو لهاد الناس هادو جميعا اللي خدمنا لهم بالصحة وبالسلامة، والناس اللي تنعرفوهم واللي ما تنعرفوهمش الله يوفق الجميع يا رب العالمين. وتندعيو لكم حتى نتوما بالصحة وبالسلامة والله يوفقكم يا رب. اي واحد ناوي شي حاجة تندعيو له بالصحة والسلامة والله يوفقه يا رب. وكما تتعرفوا حنا دائما خوت مع بعضياتنا، والحمد لله، ونديروا اليد في اليد وان شاء الله يكون الخير بيناتنا. والله سبحانه وتعالى دائما تيحبنا وتعطينا الخير الحمد لله، غير على ديك الصحة اللي تنصبحوا بالصحيحة ديالنا والعوينات ديالنا، هذه راه شي حاجة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. كما تتشوفوا هذا هو الفراش، تيجي بهذه الطريقة هذه، تيجي واحد الجمال بالفرماجة ديالو. هنا تتكون الفرماجة كما تتشوفوا، تتجي الجلسة تما حتى هي 70، والفرماجة كما تتشوفوا الطريقة ديالها تنسميوها حنا الفرماجة. هاد الصالون هذا كان مشى بالطابلة ديالو والصندريات ديالو. وتنتمنى تتبعوا معنا حتى الاخر، وتنتمنى اللي دخل عندنا ما ينساش واحد ال like واحد البصمة، تنقول له شكرا لك، يعني هذاك الشيء خير من عندك ماشي هذا باش تشجعونا. وهذا الفيديو هذا تنتمنى يشوفوه بزاف الناس باش كلشي يدي واحد الفكرة. هذا هو الهدف ديالنا من هاد الانسان يشدي الفكرة، وتنبقاو نعرفوكم بالصنعه ديالنا، الصنعة العصرية يعني مبرنزه بالذهبي. وكما تتشوفوا هذه الطريقة ديالنا. وتنقول لكم دائما راه تنشكركم من القلب، وتنقول لكم الله يوفقكم جميعا يا رب. وعندنا بزاف ديال المشترات كما تتشوفوا، هذا النوع ديال الوجه، هاد الطريقة هذا ديال هذا المخرج حتى هو تيجي رائع ما شاء الله تبارك الله. كما تتشوفوا هذا عاد تنبرنزو دابا هاد المشترات تنبقاو نوجدوهم ونحطهم في المحل باش الانسان اللي بغى هاد النوع هذا نعدلوه له. اي نوع تيبغي شي client تنوجدوه له. حنا عندنا الحمد لله جميع الانواع تنخدموهم الحمد لله، الله سبحانه وتعالى مسخرها من عنده الحمد لله. وبكم نتوما تاني تتشجعونا، والحمد لله دائما تتحفزونا، والحمد لله حنا دائما تاني حنا معاكم وانتم معنا، وشكرا لكم جميعا زعما الصراحة. وتحية لخوتنا اللي في الدول الاوروبية، تنقول لكم شكرا لكم نتوما تتصلوا بينا وتتشجعونا، تنقول لكم شكرا لكم جميعا. وتنتمنى من الاخوان ديالي سامحوني جميعا، اي شي واحد غلطت معاه او هذا سبحان الله ما نعرف، تنقول لكم سامحوني جميعا. وتنتمنى لكم الصحة والسلامة والله يوفق الجميع يا رب العالمين. وما بقى لي الاخوان الا نقول لكم شكرا لكم، ونصليو على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يوفق الجميع يا رب العالمين، آمين.